خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون الامور ديالكم مزيانه. اليوم غنهضروا على واحد المصيبة اللي قريبه غادا توقع. جينا نهضروا على ChatGPT ولا كما كيقولوا المواقع ولا البروغرامات ديال الذكاء الاصطناعي. واحد المصيبة جايه، عرفتي، الله يسلك وصافي، الله يدير شي تاويل الخير. بنادم ولا كيتحاور معاه كانه كيتحاور مع انسان اخر، فهمتي؟ يعني هادشي هذا راه خاطر. كما قلت لكم اخوتي، هادشي هذا كيسميوه بالتقدم. شنو بان لكم نتوما؟ بغيت نطرح عليكم هذا السؤال هذا، نستافدوا حنا الاولين عاد نعطيو المعلومه. شنو بان لكم؟ واش هادشي بصح تقدم ولا غاديين للهاويه؟ الصراحة راه كتحاور معاه كانك كتحاور مع انسان، فهمتي؟ عرفتش واش هادشي بصح كيتحكم فيه الانسان ولا هادشي كيتحكم في راسو بالذات ديالو، فهمتي؟ هذا هنا بقات القضيه. راه هادشي راه باقي ما فكر حتى واحد في هادشي هذا. واش هاد الصائب وهاد المصيبة هادي واش كيتحكم نيت فيها شي واحد عاطيها المعلومات هادي؟ حيتاش شي حاجة اللي لا يمكن انه كيهضر معك بالامازيغيه، كيهضر معك بالعربيه، الدارجة المغربيه، باي لغة بغيتيها، اي معلومة بغيتي. ملي كتحاور معاه راه كيتحاور معاه كانه انسان عادي، يعني كتكون واحد شوية ديال التناقض في اللهجه. هذا هو. الله يدينا في الضوء، الله يرد بينا. والاهم في هادشي هذا، شفت واحد الفيديو ديال واحد الاخت، يعني ما عرفت في الديار الاوروبيه، المهم ماشي مسلمه، سولاتو كتقول له شنو الحاجة اللي غتخليني نعيش مزيانه وسعيدة في حياتي؟ وكيجاوبها. المهم عطاتو بزاف ديال الاسئله، قال ليها تلخيص ديال داكشي وقال ليها الاسلام، يعني خصها تدخل الاسلام. هادشي راه كيخلع هادشي. قولوا لي نتوما شنو بان لكم في هاد المصايب هادي، خلوا لي في الكومونتيرات واش نكملوا هكا ولا نبدلوا الطريقة ديال الخدمه. حتى انا جربت، نتوما شفتوا الفيديوهات، هاد الفيديوهات درتهم. المهم هادوك داخلين تما بحال تقول غير التجربه، فهمتي كيفاش؟ الا كنجرب باقي ما طحتش على القاعدة مزيان. المهم حنا غاديين كنتعلموا ان شاء الله، واخا ما كاينينش الامكانيات احنا مقاتلين معاهم هنا. السلام عليكم.